السلام عليكم حبيباتي عزيزاتي صديقاتي. اليوم غنعدل معكم واحد الكيكه ولكن غنعدلوها اون فرونسي لان كاين الاقارب ديالي في فرنسا والاصدقاء ديالي كيتعبر عليهم يفهموا اللغه العربيه مع انهم عربيين مغاربه ديالنا. انا قلت غنعمل واحد الكيكه اللي هي مخلطه بالعربيه والفرنسيه، ولكن اتونسيون اصدقائي، الفرنسيه ديالي ماشي هي الفرنسيه اللي كتعرفوا، فرنسيه غريبه عجيبه. كنتمنى يعجبكم الفيديو، دعموني ودعملوا لي لايك ودعملوا لي ابوني وتخليوا لي كومونتير، وهادشي كامل بين قوسين للضحك فقط. Bonjour mes amis, bonjour les dames et les messieurs. Les messieurs مش يعملوا شغلهم، حنا مع les dames. اليوم غنعدلو كيكة 7 معالق. Aujourd'hui nous avons faire une cake de 7 cuillères. الحمد لله حتنينا ماشي مزيان. غادي نحتاجو غنعملو المقادير والطريقة. On va faire les macadères et les طريقة. المقادير غنحتاجو 2 البيضات دابا هاهما، 2 البيضات، 2 œufs هاهما. On va frapper les œufs et on va sortir qui est entré dans les œufs. يعني غادي نضربوا البيضه ونخرجوا اللي في وسطها نعملوها في وسط هادي en français je ne sais pas ce qui est assis. ودابا غادي نخلطوا. Et maintenant on va mélanger. Battez خلط battez خلط. ومن بعد غادي نضيفو، هي كل بيضه كنعملها 7 معالق السكر، هنا 2 البيضات غنعملو 14 معلقه، غنضيفو 14 معلقه د السكر. On va ajouter 14 cuillères de sucre. 14 cuillères de sucre. Maintenant, on va ajouter 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. يلا. كما كتشوفوا أنا ضفت السكر. Comment vous regardez, je suis mets le sucre. Ah le sucre. Ah mélangez. bat. خلط. كنتمنى الفرنسيس كاملين يكونوا عرفوني اش كنقول. دابا نخلط مزيان ومن بعد غادي نزيد 14 معلقه د الزيت. Maintenant, je veux mélanger bien. Puis, on va ajouter 14 cuillères d'huile. Il y a l'huile. نسيت قبل ما نزيدو الويل غادي نزيدو خميره، ماشي خميره، sucre vanille. On va ajouter sucre vanille. ودابا من بعد ما ضفنا الزيت وخلطناه مزيان غادي نضيفو 14 معلقه د الحليب. Et maintenant on va ajouter 14 cuillères de lait. Le lait. الله يسمحنا بالفرنسي. 14 cuillères de lait. ودابا من بعد ما عملنا الحليب انا كانت عندي لافاني قليله، غادي غنحك لها الليمونه باش حتى شويه النكهه. دابا هذه كيفاش نقولوها بالفرنسي؟ خاصنا نقولوا puisque la vanille et pas beaucoup. On va حك le limon. اختي عائشه، فرونسي افيك عائشه، فرونسي فاسيل افيك عائشه. اسمح لي الحبيبه ديالي على هاد الفرنسيه، خوتي المسلمين سمحوا لي، ولكن لا اله الا الله. تفهموا الفرنسي يفهموا. دابا نحك الليمون. اون فا حك لو ليمون، لا ليمون شي حاجه بحال هكا.
دابا بعد ما ضفت الليمون غادي نعمل الطحين غادي نعمل 14 غادي نقول غنعملو حتى ديك 20 معلقه هي وما هزت يعني ملي دهز الخباط. هاد الخبيبط هذا خصو يكتب لك 8 معوطه يعني دابا هيدا الطحين دابا نوريها لكم 8 معوطه. Et maintenant madame demoiselle, on va ajouter la farine طحين. On va ajouter 20 cuillères eau. عينك ميزانك les yeux et balance. Si les yeux et balance عينك ميزانك. وغادي نضيف 2 الخمارات من فئة 7 غرام ياك. On va ajouter levure pâtissière. هي مكتوبة هنايا. Levure pâtissière 2 sachets. 2 sachets زول هاد ندير من هنايا 2 sachets. On va mélanger خبط. Bat. Ça y est, tout est compris. Alors, on va continuer. باش تعرفوا القياس ديال الكيكه شو خصك دوز هادي تعمل لها هيدا تكتب 8 هنا. اذا باقي خصني نزيد الطحين شوف ها 8 كدنداتاك. اذا باقي خصني نزيد شويه د الطحين. هذه وراتها لي واحد اليوتيوبره الله يذكرها بالخير وصفات شمس كنظن وصفات شمس والله ما بقيت عاقله واش وصفات شمس واش وصفات اسراء شي حاجه بحال هيدا. كما كتشوفوا هيدا ها شتيها دابا عاد الكيكه ديالنا دات القوام اللي كخصها 8 ها. خصني نقولها بالفرنسي نسيت. Pour savoir est-ce que le ajina il est prêt, on va lever le batteur et écrire le chiffre 8. Écrire le chiffre 8. Ça c'est le meilleur cake. الله يسمح علينا يا ربي الحبيب. وسهام الحبيبه اللي انتينا في فرنسا اسمح لي الحبيبه اسمح لي يا الله هو هذا. maintenant غادي نقبطوا واحد الصينيه و فا فير لو زبده ورش الطحين on va خوي le خليط et puis on va entrer le fourne. صافي دابا كما كتشوفوا هي الكيكه ديالنا غادي ندخلوها الفران. et maintenant comme vous voyez هيا le kika de nous elle est prêt pour entrer à la fourne. ويلي ودابا بعد ما خرجت الكيكه ديالي من الفران et maintenant après que je sorti le kika de moi au fourne دابا غادي ندهنها بمرميلاده د المشماش ندهنها مزيان وهي سخونه ونحك لها الشوكولا بلون. on va avec le marmelade de مشماش on va حك le chocolat blanc. ودابا كما كتشوفوا دهنتها كامله بكونفيتور مرميلاده دو مشماش لو كونفيتور دو مشماش d'abricot confiture d'abricot خريطه في confiture d'abricot غادي نحك شوكولا بلون. ودابا كما كتشوفوا احبائي الكيكه ديالي ها هي واجده معسله. غنعملها دبرد ونخليها دبرد مع شي عصير. يا سلام التوت الذي لا يموت.
d'abord dire c'est pour le français. Et maintenant, mes amis, regardez mon cake, elle est très jolie avec le chocolat blanc, le confiture d'abricot. Je suis très heureuse de faire cette kika. j'espère تعجبكم. N'oubliez pas like, abonner et commenter. الحبايب ديالي الفرنسي صعيب، سمحوا لي، الفرنسيس كاملين يسمحوا لي، اللي كيعرف شي لغه كامله يسمح لي. المهم انا اليوم غير ضحكت معكم بالفرنسي، طبعا ماشي هذه فرنسي ديالي، حنا في الشمال الفرنسي عندنا ضعيف ولكن ماشي حتى لهاد الدرجه هذه. انا بغيت غير نقشب معكم شوي. الحلقه اللي ما جا ان شاء الله تقدر تكون بالاسبانيه اولا بالانجليزيه اولا تقدر تكون بالمصريه اولا بالخليجيه، نتوما حددوا شنو بغيتو. شكرا بزاف على المتابعه، وكنتمنى ما تنساوش الابوني واللايك والكومونتير باش تخلوني دائما معكم. انا انسانه كيعجبني نضحك وهكذا انا. ميرسي بوكو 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 mes chers amis. Au revoir.